قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم مغني ملوش في الحب، فبيقابل بنت بتحلم برومانسية في حياتها وبتشتغل عنده، فيا ترى يقع في حبها ولا ايه اللي يحصل؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع الكلام عن ان البوسة بترمز للحب، وده اللي بيحصل في كل نهاية سعيدة للحب، بس شايفين في ان البوسة هي البداية مش النهاية اصلا. فبنيجي لشين وقت ما البنت دي اتقلبت عليها وكانت بتستقل بيها جدا، وشافت في ان دونغ كراشها بيقدم لها المساعدة وسايبها كده عادي، وبتكون حزينة جدا ومكسورة. واللي بيشوف ده هو مون، وبيقرر يروح ليها وبيلاقي في ان الكل بيتكلم بشكل وحش عليها، وبيقرر يروح ويعرض لها مساعدة وبيمد لها ايده وبيعرفها في ان المشروب ده هو بيحبه، وده اعلان صريح على اعجابه بيها، وهي بتستغرب جدا من ده وبتقرر تمسك ايده هنا عشان يساعدها. بس ندى بتتضايق من اللي حصل وبتروح تضربه بالقلم على طول، وبيفضلوا مركزين في بعض هما التلاتة، ودان بتقرر تمشي وتسيبهم. وشم مستغربها هي ومون اللي بيديها الجاكيت بتاعه بعد ما لبسها اتبهدلت، وبياخدها وبيمشي تحت انظار من دهونغ. فبيروحوا المكتب وبيلومها انها ما اتكلمتش معاهم وسابتهم يزعقوا فيها عادي، فبتكون شايفه نفسها انها مجرد موظفه ومستغربه من القلم اللي خده. فبيعرفها في ان بسابه درسه طلع من مكانه، وبيبان في انه متألم بقى وكده، وبيحاول يقربها منه، بس بتشوف ان الضربه ما كانتش صعبه للدرجه دي يعني، ولازم يروح لخطيبته بما انها متضايقه. فبيعرف انها اكيد متضايقه فلازم اتجنبها، وبيفضل يقول كلام وبيلاقي انها بتفرح وشايف ان ده حصل بسببها. وبرغم كده شين بتكون شايفاه في انها خطيبته بعد كل ده وعاوزاه يروح ليها في النهايه، فبيتضايق منها وبيكون ماشي وبيقول انها خطيبته، بس هما مش بيحبوا بعض ومش لازم يروح لها وقت ما تكون متضايقه علشان ما يعتبر شغالين مع بعض مش اكتر. وكل اللي شاغل باله هي وعاوزه تكون كويسه وتمشي تروح تظبط نفسها، وبيعجب بملابسها الجميله دي وبيمشي على طول. وكل ده وشين مصدومه جدا ومش عارف هو ليه بقى بيعملها بلطف كبير كده. فبيروح لدان وعاوز يعرف هي ليه عملت كده، ولو شايفه في انها مش مستحمله انه يعمل شخص كويس فما عادتش تيجي لهنا علشان هو اللي يتخلص منها بما انها عايزه تكون سندريلا وهيلعب دور الساحره. وبيعرف في انه عمل كده علشان هو مجنون ومستغرب انها عملت كده بتهتم بيه علشان ده بيزعجها، ومش شايف انها كلب بتتصرف زي ما هي عايزه. فبتتضايق وبتخلع على طول وشايف انه يوديها لمدرب كلاب احسن. فبيروح لدهون اللي شايف انه مميز علشان ممكن يعمل اي حاجه في عمله، ولا يكون هدفه وحمايه موظفينه وعاوز يعرف في حاجه تانية غير حمايتها، ولا في حاجه غير الاهتمام بالموظفين اصلا. ودونغ شايف ان اللي زيهم مش لازم يرتبطوا بالستات اللي زي شين كده علشان كده هيبقى بيدمر النظام الاجتماعي وده هيكون صعب كتير. بس مون بياخد الموضوع بهزار وشايف ان الناس اللي بيفكروا كده فهم مش كويسين، ولما بيسالوا في انه معجب بقى ولا لا بيروح يقرب عليه وبيكون بيهدده علشان لا يكون هو مش مظبوط، وبيكون معجب بيه علشان هو ما يحلمش يبقى كده علشان هم مختلفين عن بعض، وبيمشي على طول. وبيخلي دونغ مصدوم اللي حصل وبيفضل يفكر في كلامه مع البنت دي وده اللي كان بيحبها واللي كان بيواجهها في انها محرجه منه، بس بيكونوا شايفينه في انه فاشل اصلا. وبيكون مفكر بنفسه زمان وقت ما حبيبته اتخلت عنه علشان راجل تاني ناجح عنه، وبيقرر في انه يتحداه علشان مش يخسر مره تانية. فشين بتروح تعتذر للبنت اللي بوظت الحفله بتاعتها وناويه تعوضها، بس بتكون شايفه في ان ده مش مهم علشان هي رزقتها وان الفقراء هم اللي بيعتذروا دايما، وبتكون متكبره عليها جدا. فشين بتعرفها في ان الاعتذار مش هيغير من قيمتها قدام نفسها، بس انا بتعرفها في ان حياتها هتفضل فقيره زي الاول ومش هتتغير خالص، ولازم تتخلى عن دهونغ اللي بييجوا بيرحبوا بيه. وبتفتكر وقت ما تخلى عنها علشان هي فقيره، وبتمشي وبتقول ان الحياه كده هتفضل تقابل اشخاص اغنياء يفضلوا يقللوا منها بالشكل الكبير ده، وبتكون حزينه جدا. بس نمون بيجي وبيكون شايف انها متغيره جدا وعاوز ياخد حقها من اللي خلاها كده، بس بترفض وبتكون شايفه في انها بتاخد مال على تعرضها للاهانه، وشايفه في ان العالم غريب ومش عادل علشان مهما يجي لها احلام فبتتصدم في الواقع في النهايه. وده بيخلي مون يفتكر كلام هونغ ليه في ان الارتباط بشين هيبوظ كل حاجه، وتفضل شايفه في ان مفيش حاجه هتتغير للاحسن. فمون بيكون ناوي يساعدها على التغيير وعايزه تقفل عينها، وده بيفكرها بكلام متنمره عليها. وهنا بتقرر شين انها تحضن مون قدام الكل وعايزاه يعمل اللي هو عايزه، وبيستغربوا بشكل كبير، بس انا بيقرر انه يبوسها وده اللي شين بتحبه، والكل بيتصدم من اللي حصل ده علشان كده اعتراف انهم في علاقه حب سوا وبيفضلوا كده كتير مع بعض. فبيعدي الوقت وبيمشوا سوا من تشونغدام وعايزه تعرف ايه اللي هيتغير بعد بوسه، وبتسيب ايده وشايفه في انه اتغير كتير عن الاول علشان قال انه بيكره احلامها فليه بيساعدها. فبيعرفها في انه مش بيكرهها علشان هي ساعدته كتير وبتيجي في باله وناوي يساعدها عشان تكون محبوبه بين الكل، وده بيصدمها وبتكون شايفه في انه بيشفق عليها وبتزعق فيه علشان
ازاي يكون شايفها كده ويبوسها طالما مش هيدخل معاها في علاقه، وعايزه ترجع بالزمن وتمنع ده، وعلشان كده بيجي عشان يبوسها تاني بس بتبعده علشان هي ازاي توجه الاعضاء من تاني. بس هدف مون انهم لما يشوفوها يحترموها بشكل اكبر علشان هيفكروا انها في علاقه معاه، وبتكون مستغربه منه جدا وبتقرر تمشي وتاخد تاكسي بالمال الخاص بيه، وبالفعل بتمشي وبتكون فرحانه جدا من اللي حصل وعاوزه تمسك نفسها شويه وبلاش تتحمس بعد البوسه، وبتكون مبسوطه جدا. بس هنا بتشوف ان السائق ده اللي كان بيسوق الشاحنات الكبيره ودلوقتي بيسوق عربيات فاخره، وبتسال عن البوسه اللي بتفرح بها جدا اصلا. فهنا مون بيكون بيقنع نفسه انه ما عادش بيشوف الستات كصخور، ولما بيكون يعمل ده بيفتكر وقت ما بشن على طول وعاوز يبعد كل الافكار دي عنه ويشغل اغاني عشان يتجاوز كل حاجه كمان، وبيفضل يغني معاها وبيقول ترانيم مختلفه. وفجاه بتخيل شين جنبه اصلا، وبيعرف وقتها انه مش هيتخلى عنها ولا هي هتروح من باله، وبيكون مش هيقدر انه يشوف انها مرتبطه بشخص تاني اصلا. فهنا بيجي له السائق ده علشان هو طالب حد يوصله، فبنروح لدنقال اللي بتوصل البيت وبيكون الكل مرعوب منها وشايفين في انها متعصبه وبتصرخ فيهم ورافضه انهم ياكلوا، وبتعرفهم في انها حزينه فازاي يكونوا بياكلوا قدامها كده عادي، وعلشان كده بتخلصوا من الطعام وبتمشي على طول. فبيفضلوا زعلانين انهم اتخلصوا من الطعام قبل ما ياكلوا حتى، ومش عارفين ان ليه دان بتعملهم كده الايام دي، وعاوزين يعرفوا اللي بيحصل معاها ويحلوها بدل ما تفضل كده على طول. فبنروح لشين اللي بتوصل البيت وبتتفاجئ بوجود جو هناك في البيت، وبيكون سمع كلامها ونتقرب من امها، وبيعرفهم بنفسه اساسا في انه معجب بسوجين، وبيتعرف على شين كانها اول مره يتقابلوا اصلا، وبيكون بيهتم بيها على طول، وبتكون لسه مفتقده ابوها جدا، وعلشان كده بتقرر شين انها تساعدها. ومن هنا جين بتدخل معاها في خناق، وعلشان هو يتهدى الوضع بينهم بتقوم عشان تحضر الطعام لشين، وبالفعل ده اللي بيحصل، وجين بتاكلها وده علشان تاكل معاها فيه. فنامون بيكون متوتر جدا ومدربه بيلاحظ ده وعاوز يعرفه اللي بيحصل معاه، فبيقول انه معجب ببنت بس مش قادر يقول لها ده علشان هي عايزه تكون سندريلا، وده قلقه علشان امه كانت كده وشبهها جدا، خصوصا انها في الاول كانت بتحلم بالثروه والمال، واما ده حصل مشت، وده حطم ابوه جدا ومش عاوز يعيد حياه ابوه من تاني ولا يعاني كل ده، خصوصا ان امه سابته من وهو طفل وعاوز يساعدها بس بعيد عنه، وبكده يكون فوز للاتنين. وبيبدا يتحارب معاه وبيكون بيتغلب عليه، ولسه بيفكر في شين في كل مكان ومش قادر يسيب نفسه لحبها خالص. فبيعدي اليوم مع شين اللي بتروح وهي قلقانه جدا، وخصوصا لما بتشوف مون بيرتبكوا من بعض هما الاتنين، وشايف انها ممكن تكون متضايقه منه بس بتنكر علشان هي محرجه منه بسبب اللي حصل امبارح، وبتساله عن حاله واللي حصل له امبارح، وطبعا بينكر اي حاجه وانه مش بيركز في الحاجات اللي زي دي، وعلشان كده بتبدا تقول له حاجات غريبه، وانها شايفه في ان بوسته زي امعاء البحر اللي موجوده في جزيره جيجو، وبيستغرب من طلبها ده اصلا، وفي الاخر بتكون شايفه في انها مش مفيده، وبتمشي وهو بيفكر فيها جدا ومستغرب منها. فبيروح يتخيل نفسه وبيشوف البدله دي وبتكون شين مستنياه، وبتحاول تاثر عليه ومش عايزاه تاثر من بوسته ليها علشان شايفه في ان بوسته وحشه جدا، وده بيكون مزعل اكتر، ولما حد بيقرب منه بتخيل كل اللي بيكون هيحصل، وبيمشي وهو مرتبك جدا. فشين بتكون في العمل وبتفكر في مون اللي كان كويس رغم انها فضلت صاحيه طول الليل بسبب البوسه، ومن هنا بتيجي صاحبتها وبتقول ان مع انتهاء الحفل شافت ان في حاجه مميزه حصلت، وطبعا شين بتكون مش عايزه تتكلم عن البوسه، وبتواجهها في انها اكيد كانت مستمتعه بالبوسه جدا ومش حاسه بحاجه. فهنا يو اون بيكونوا بيصوروا في مون وعاوزين يعرفوا شعوره بعد العلاقه السريه مع شين واحساسه بالبوسه، وشايفين انه بيعاني من حاجه علشان هو اتحول كليا من شخص مش بيحب ستات لشخص مرتبط حاليا وعمل كده قدام الكل. فبيروح يتكلم مع جو وبتعرفه ان عشان يفوز بقلب ست بيحتاج للطعام المشهور ده عندهم، وبتخليه ياكله وبتاكل معاه، وشايف ان ده ملوش قيمه زي البوسه، فبتنكر ده عشان هو بيغذي الروح والقلب، وعلشان كده بيقرر انه ياكل منه كتير رغم انه حار. فدونغي بيروح لشين واللي كل ما تشوفه بتفتكر وقت ما تخلى عنها، وبتعرض عليه المساعده وبترتبك لما بيكون عاوز يتكلم معاها، وبالفعل بيدخل لها وبيساعدها بالجرح الخاص بيها وبيحاول ياثر عليها وعاوز يعرف اللي بيحصل بينها وبين مون. فبتقول في ان رئيسها مش اي حاجه تانية، فبيكون عاوز يعرف اللي حصل بعد البوسه، وعلشان كده بتقول له في ان دي عادته، خصوصا انه كان سكران وبيعمل حاجات غريبه اما بيكون كده، وبتقول حاجات كتير رغم انه شاف عمود كهرباء وتخيله واحده وبيكون مبسوط، بس ده بيضحك هونغ اللي بيكون عاوز يسالها حاجات كتير عنها وعاوز يعرف اكتر عن حياتها، وده بيخليها مستغربه خصوصا لما بيطلب منها مقابلتها في الاستوديو خاص بيه وبيديها الاكسسوار ده علشان ده هتكون الدعوه بتاعتها. فنامون بيجي وبيتقال مع دهونغ اللي بيكون بيفتكر وقت ما باشين، وبيروحوا هما الاتنين مع بعض وبيقولوا انه خالف اتفاقهم وناويين يلعبوا اللعبه دي سوا على مين اللي يفوز بقلب شين، بس هونغ بيفضل مش عاوز يقرب من شين ولا يبوسها، وبيفضل يتحدى مون وكل واحد فيهم يوري للتاني من فيهم الاحسن، ومون بيروح يفكر في اللي هيعمله وشايف انه بيعمل كل حاجه زي الخطه اصلا، وشايف انه هونغ عبيط بس في الحقيقه هو اللي بيكون عبيط وبياكل في الطعام الحار ده. فشين بتفكر في
ان لهونغ عاوز يتقرب منها تاني، ولا يكون مون بيقرب منها كده عشان يحقق امنيتها، ولا يكون ده بسبب البوسه. فقوم بيجي لها وبيفوقها وبيعرفها ايه اللي هتعمله، عشان من الواضح ان مون بيحبها فعلا بجد، خصوصا اتغير وغير كل مره، بس بتكون شايفه انه بيمثل وبيعمل ده، وعلشان كده بيعرض عليها انهم يختبروه، وبالفعل بتروح وبيكون شاف الاكسسوار اللي معاها، وبيتضايق لما بيعرف انها اتكلمت مع دهونغ، وبيتحدوا بعض وبيسخر من اسمه، وبتعرف ان البوسه نجحت علشان هونغ دعاها عشان يقابلها في الاستديو بتاعه، وبيبان في انه متعصب جدا، وبتفضل تقول في انها تروح ليه وتخرج معاه كمان، ولما بيتضايق بتواجهه في ان اكيد كان عاوز ده يحصل، وعلشان كده بسها ولازم يتحمل كل حاجه، وبتقول انهم يبوسوا بعض مره تانية علشان في حاجه عايزه تعرفها قبل ما تروح لهونغ من تاني، وبتبدا تقرب عليه علشان تعرف اللي عاوزاه، وبتقرب عليها اكتر وبتاثره، وبتبدا انها تقرب عليه علشان تبوسه، وده علشان اتفقت مع اون على طلبها ده منه، علشان لو كان بيحبها بجد فمش هيعرف يرفض ده، وبتشوف انه ممكن يكون بجد، وبتقرر انها تبوسه، بس هو انا بيكون مش عاوز يستسلم ليها، وبيمنعها على اخر لحظه، وبيعرفها انها تروح لاستديو دهونغ وخلاص، وده بيصدمها، بتفكر في ان ده هو اللي عايزه، فبيقول لها لا، وبيقرب عليها علشان مش هيعرف يسيبها تروح كده عادي، وبيقرر يروح ويمشي معاها تحت انظار كل زمايلهم اصلا، وهم مبسوطين جدا، فبياخدها المكان ده وناوي يخليها تختار اللي هي عايزاه في المتجر الخاص بالملابس دي، وتختار حاجه كويسه لمقابله دهونغ ولا يحاسب، بس بتكون مش حابه الحاجات دي علشان هي جميله، فبينكر ده عشان لازم تهتم بنفسها اكتر، وده لو عاوزه ان دهونغ يحبها، وبتشوف ان مش بيعبرها خالص، وبتفضل تحاول تاثر عليه، ومن هنا بتروح تجرب الملابس المختلفه قدامه، واللي بيفضل يرفضها وشايف انها مش كويسه، وبيكون بيطلع فيها كل حاجه موجوده، وشايف ان الملابس دي مش جايه عليها خالص، وبيروح يعرض عليها الملابس دي طالما هي عايزه تتجوز، وبالفعل بتروح وبتاخد الملابس اللي هو اختارها ليها، وبيركبها تاكسي غالي وبيديها ملابس كتيره وحاجات اكتر قوي، وده علشان هو الممول بتاعها والعراب بما انها سندريلا، وبتكون مش حابه ده بما انه بيرفضها وبيمشيها على طول، فبتروح تستغرب انها تعمل ايه بالملابس دي كلها، وبتتخيل انه بيسخر منها، وبتكون مش طايقاه علشان هو بيساعدها عشان تعجب دهونغ، فبنيجي اليوم مقابلتها لدهونغ مع مون اللي بيفتكر وقت طلبها منه البوسه ووقت ما رفض، ومش عارف هي عايزه تعرف ايه عنه، واللي اتصرفت بغرابه كده اصلا، وبيكون مش عارف يتصرف ازاي علشان يتقرب منها، وفجاه بتظهر قدامه، وبتعرف انها تروح لاستديو دهونغ وهتبوسه كتير قوي، وده بيخليه يتضايق، وبيقرر يرن عليها ومش بيعرف يرجع فيه، وهي اللي بترن عليه اصلا، فنروح لشين اللي بتوصل لاستديو دهونغ، وبيكون جاهز الطعام عشان ياكله الاول، وبعدين يوريها الاستديو خاص بيه، وبالفعل بيروح ياكله، ومستغرب انه تعال هنا، فبيقرب عليها وبيعرفها انه عاوز يقضي معاها الوقت، وبتتصدم منه وبتعبر عن رايها في الاستديو، ومستغرب انها مش بتمارس الرسم بما انها بتحبه، فبتعرفه ان ده الاشخاص معينه، وده اللي بيكون حاسه علشان هو عانى من نفس الحوار عشان يبقى منتج مشهور كده، بس شايف ان العمل معاه هيكون كويس، وبيقوم يديها نص خاص بالفيلم وعاوزه تشتغل معاه وترسم البوستر الخاص بالفيلم، وبيقرر انه يساعدها انها تعمل ده ويعملوا حاجه بيحبوها هما الاثنين، وبيفرح وبتتاثر، وبتعرف ان مون قال لها انها تتبع سعادتها برضه، وشايفه في ان الكلام بيتكرر وده بيضايقه جدا، وبيقربها منه وبيعرفها في انها ما تتكلمش عن مون قدامه خالص علشان هو بيحاول يعرفها انه معجب بيها وبيصدمها اكتر، فهنا مون بيروح يخرج مع الرسام اللي بيكون رن عليه بالغلط اصلا، وبيعرفه انه مش مؤهل للعمل معاه علشان هو عاوز يتجوز ويفضل يتكلم عن العلاقات، وبيتكلم مع دهونغ في انه بتاع ستات وبيرتبط بيهم وبيسيبهم على طول، وعاوز شين ما تتخدعش فيه خالص، وده بيخلي مون يتضايق وبيقرر يروح ليه اصلا، فهنا شين بتشوف ان كل حركات دهونغ بتدل على انه هيبوسها ولا يكون حلمها اتحقق خلاص، وقت ما بيكون هيبوسها بتفتكر مون وقت ما كانت بتبوسه، واول ما بيسمعوا صوت بيفكروا انهم منهم، بس بيكون اخوه اللي موجود هناك، وبيروح بيكون عاوز منه المال ومش هيخرج غير ما يديله ده، وبيكون بجح جدا، وكل ده وشين بتكون مش حباه، وبيعرفها في ان هونغ بيعمل حاجات اللي الناس حباها مش اللي هو حاببها، ولما بيكون هيخرج بيديها كتابه وكتبه عن هونغ واللي بيحكي فيه عن قصته وقت ما كان فقير، وبيبان في انه ضعيف جدا وبيأثر فيه، وعلشان كده شين بتحييه وبتجيب اللوم على اخوه اصلا عشان مش بيعمل حاجه غير انه يتريق على اخوه، ومن هنا هونغ بتعصب عليه وبترده على طول، وبيكون مزوم اللي حصل ده، وبيبان في انه ضعيف ومتضايق جدا، وبيقرر يمشي شين علشان كده اليوم باظ، فبتعرفوا ان العمل بيكون صعب فلازم يكون فخور بعمله وما يتحركش، وبيكون متضايق عليها وعايزه تمشي علشان مش عاوز يبان قدامها انه كده ولا عن ماضي وحش، ومش عاوز انها تعرف اي حد عن تشونغدام عن ماضي وحش وعن فقره علشان وقتها مش هيقبلوا بيه، فبتاكد ده ليه وعايزاه يقبل نفسه الاول وتخليه يشوف حياته من تاني، وقتها يبقى يقابلها وبتاثر فيه وبتمشي على طول، وونغ بيكون مزور من شخصيتها دي اصلا، فبنروح لمون اللي بيستنى شين وبيكون بيرن عليها اول ما بتطلع من عند هونغ، وهي بتشوف ده وبتكون مش فاهمه
قدامها وعايز منها ايه، وبتتعصب كتير وبتقرر تقفل عليه وما تردش خالص، وده بيخليه مصدوم وشايف ان محدش عارف هو عايز ايه من التاني اصلا. فبيعدي الوقت مع هونغ اللي بيكون قاعد وبيفتكر كلام شين عن انه يقرا ماضيه ويفتخر بيه علشان لازم يحب نفسه الاول قبل اي حاجه، وبيقرر يروح يحتفظ بالكتاب ده بالفعل. فبيعدي اليوم مع مون اللي بيتكلم مع نفسه ومستغرب ان ليه شين مشى بدري من عند هونغ، وبيكون حاضر العمل بدري كده، وكل الموظفين بيستغربوا منه جدا، وده علشان وصل بدري قوي. ومن هنا شين بتوصل وبترحب بيه وبتمشي على طول من غير ما تعبره، ومن هنا دان اب تيجي وبيستغرب منها وبتكون بتتقرب منه جدا. فشين بتقدم لها الفطار ودان عايزاها تنضم ليها وتتكلم معاها، وبالفعل بتقعد ودان بتتكلم معاها لان مون اتجنن في الحفله وبسها، وبتتاسف لها وبتعرفها في انها ترنت معاه علشان يخليها تلاقي شريك احلامها ويكون ده الحاجه اللي بيتكلموا عليها، وبتحرجها كتير ودان بتبان قدامها انهم كانوا بيلعبوا بها يعتبر. فشين بتكون مش عايزاها تلومون خالص حتى لو عاملها وحش، وبتبدا تخليها تتغاظ وبتعرفها في ان البوسه كانت حلوه وهي حبتها فعلا. فبنروح لمون وهو قاعد مع اون وهيو وبيفضلوا يتكلموا على انهم يخرجوا سوا، وشايف انهم فرحانين كتير اصلا، بس دان بتروح وهي متضايقه على اخرها وعايزه تكون جميله واثقه من نفسها كتير، وبتقول كل ماركات غاليه جدا، بس كل شويه تفتكر كلام شين عن مون وعن البوسه وبتتضايق اكتر من الاول. فشين بتفتكر كلام هونغ عن ان الاغنياء مش هيقبلوا بيهم معاهم، وشايفه في ان مون بيتلعب بيها وبتكون متضايقه على الاخر، بس ان بيجوا بيعرض لها طعام وشايف انها محبطه جدا وعاوز يعرف ايه اللي حصل معاها ومع هونغ، ومش عاوز يعرف اي حاجه، وبتواجهه في ان ازاي بتسلى بيها كده، ولا نفكر في انها غبيه، خصوصا لما قال انه يحقق كل اللي عايزاه، وده بعد ما بسى قدام الكل وبعتها الراجل تاني، وده كله عشان يفرح. فبيتصدم كتير من كلامها علشان هو فيها عشان هي كانت حابه ده وبتكون مش طايقاه. فبيعرفها في انه كان عاوز يساعدها كتير بس ما فكرش في اللي حصل ده، وبتاسف وبتقرر انها تبقى ترفض اي حاجه مش كويسه ومش عايزاها تتكلم ولا يسال عن اي حاجه شخصيه خاصه بيها وبتمشي. فبنروح لمساعدين دان اللي قاعدين بياكلوا ومتابعينها علشان يعرفوا هي بتتضايق من ايه، وفجاه بترن عليهم وبتعرفهم في انها متضايقه من شين وعاوزاهم يروحوا ويجيبوا لها الطعام، ومش عارفوا ما يتعاملوا كده ليه لغايه امتى بما انهم خلانها وعايزين انهم يروحوا يمسكوا شين اللي مضايقاها دي. وبالفعل بيتنكر انه بنت وانهم متجوزين وبيمثلوا انهم يروحوا الحمام وهي حامل، ولما هيو بيرفض بيزعق فيه علشان ممكن تبوظ المكان كله، وبيقرر يدخله جوه على طول. وفي وسط ما هي رايحه بيسمعوا اسم شين اللي بيبعتوها لمكان تاني، وبيقرروا انهم يمشوا جري على طول وراها. فبتكون ماشيه بتتكلم مع جونغ صاحبتها وعاوزه انها تقابلها بسبب مزاجها الوحش ده، وفجاه بيظهروا قدامها وبيمثلوا في انهم متدربين روحيين، وبيعرفوها ان اسلافها متضايقين كتير وده اللي بتستغرب، وبيفضلوا عاوزين تروح معاهم بس بتزعق فيهم علشان هم اللي ضايقوها، وبتتمنى ان البرق يصعقهم. ومن هنا بيقرروا انهم يمسكوها غصب عنها معاهم، وبدل ما ترش عليهم وتنقذ نفسها بترش على نفسها وبتكون مش قادره تشوف، وبياخدوها معاهم في العربيه. فجونغ بتفضل ترن عليها ومش بترد ومستغربه جدا، وبتقرر تروح لشونغدام، واول واحد بيظهر قدامها هو مون. فبتسال عن شين وبتعرف انه مدير التنفيذي وشايفه في انه جذاب كتير، وشين قالت عليه انه وسيم جدا وجذاب، وبتعرفوا انها كانت بتكلمها عشان تقابلها وخايفه لا يحصل لها اي حاجه، بس بيكون مش عاوز يساعدها زي ما هي طلبت منه ده، وبيصدم جونغ. فهنا شين بتكون مخطوفه وبتعرفهم في ان اهلها ميتين فمش هياخدوا منها اي مال ويسيبوها احسن، بس بيهددوها بقى الاعضاء بتاعتها، وبتبدا تقول انها تعبانه وكل ده. فبينكروا علشان الانتقام هو اللي جابها لهنا ومش عارفه ايه اللي حصل وعملته. وفي وسط ما بيفكروا بيجوعوا هما الاتنين وعايزين يروحوا ياكلوا في المطعم بنفسهم، وبيفرحوا كتير علشان دي مش دماغ مجرمين، وبيسيبوا شين لوحدها وبيمشوا. فبتكون مش عارفه تعمل ايه وبتبكي جدا، وبتقرر تتكلم على الفون عشان يتصل بالشرطه، واللي بيكون مش فاهمها خالص وعلشان كده بتزعق فيه، وبيعرفها عن مكالمتها الفايته اللي من جونغ، واللي بتكون بتلعب اللعبه دي مع مون وهو مش طايقها اصلا، وبتكون بتحاول تغريه وعاوزه انهم يقربوا من بعض، وبيكون مستحملها علشان هي صاحبه شين بس. وفجاه شين بترن عليها وعلشان كده بتعرفها في انها اتخطفت، وبيتصدموا بس مون بيكلمها وبتكون عايزه تقول له اي حاجه هو يجي وينقذها على طول. وبالفعل لما بتقول على مصنع مهجور بيروح جري، وبيفتكر نفسه زمان وقت ما كان مخطوف وكان حاسس نفس الاحساس ده ورايح ليها جري اصلا. فالعصابه بيجولها علشان هي كانت بتتقرب من مخ خطيب دان بنت اخته، وبيفكروا يعملوا فيها ايه، وبيفضلوا
شايفين في انها وحشه اصلا، وان دنقاء احسن منها بكتير، وبيتكلم عليها وعلى المعاناه اللي بتحصل منها ليهم، وان هم اللي ربوها، فازاي تيجي وتزعلها. فشن بتنكر اي حاجه وعايزينها تمضي انها تسيب العمل لو خرجوها، وطبعا بترفض تعمل ده اصلا. ولما بيهددوها انهم يحلقوا شعرها بتبكي علشان عاوزه تتجوز السنه دي ومش هتعرف تتجوز وهي قرعه، فبيضحكوا عليها كتير. واول ما بيكونوا يعملوا ده بتوافق انها توقعه، وبتبكي جدا. وفجاه الباب بيتكسر ومون بيوصل ليهم وهو متضايق جدا، وبتفرح هما بيعرفوه وبيقرروا انهم يقتلوه. بس لو هما ما يعرفوش ان مون بيكون كويس جدا في القتال، وبينجح في ضربهم هما الاتنين، وبيروح يطمن على شين وبيحضنها وقلقان جدا عليها. والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى مون هيعترف بمشاعره لشين ولا لا؟ ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.